صباح الخير عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير، وتكونوا كلكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ايوا اليوم خوتي جبنا شوية ديال البشنه، وين خوتي ما دارينا والو، القشبين ها في غير شي كبيلات صغيورين، شي بوشديقات هما اللي فيه. ها انتم خوتي بحال هكا، شي بوشديقات صغيورين ودات بابا ما دارش. سبحان الله العظيم، علاش ما دارش قبال؟ خاصها الماء، الا كان الماء قليل. ها انتم خوتي، ايوا نقلعو شنا شي كبيلات. ايوا نتمنى ان شاء الله اخوتي يعجبكم هذا الفيديو هذا، واخا ما فيه والو. هنا اخوتي خرجت نجيب شي ديال الكبال، واخا قلت لكم كاين اللي ما دارش كبال كاع. دابا شي وحدين هما اللي داروا شي كبالات صغار. ايوا قلت لك نشاركو مع خوتي وخواتاتي العزاز، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. ها انتم اخوتي، سبحان الله العظيم كلشي على الماء، الا كاين الماء كاين كلشي. والله يرحمنا من عنده يا ربي. مازال ما دارت والو، هادي باقا خضرا، خرجت كاع الكباله ديالها صغيرة، هاد شفتوها زعما طابت. سبحان الله العظيم، ما عرفتش علاش هي مزروعة في وقت واحد، وكاينه اللي دارت الكباله ويبست، كاينه اللي باقية خضرا، وكاينه اللي مازال كاع ما طابت. سبحان الله العظيم، كاينه اللي ما دارت كاع الكبال، هادي يبسات الكباله ديالها يبست. سبحان الله العظيم اخوتي، ما كنخرجوا ليه بزاف، عاد المرات هكا اللي كنخرجوا. اللي خرج بالي في هاد الكبيلات هادو، قلت خاصني نشاركهم معاكم. يكون شوية لاصق. هذه الكوالات. ايوا نجمعوا الكبيلات ديالنا ونمشيو نشوفوهم ونشاركوهم معاكم. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا خفيف ظريف، شاركتو معاكم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ايوا انا ان شاء الله غادي ندو هاد الكبيلات ديالنا للدار. ها انتم تشوفوا غنديرهم بهاد الخنيشه هادي وغنديهم باش نشويهم، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ايوا خوتي هنا نجمع الكبال ديالنا. ها انتم خوتي، ودرت هاد الفيديو خوتي واخا ما غير هكا في الفدان مشينا لقينا يبسات مبقاش فيها الكبال بزاف. ايوا قلت نشارك معكم هاد الفيديو هذا، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. ايوا دابا ان شاء الله نمشيو نشوفو الكبيلات ديالنا. ها انتم خوتي الطبيعة واخا ما كاين والو خوتي. ايوا هذا هو الكبال ديالنا، دابا نقشبلو نحيدو منو القشبيل ديالو ونشوي ان شاء الله قدامكم كلشي اخوتي غنديرو قدامكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي. هانتوما تشوفوا هاد الكبال هادي راه قرعه ما فيها والو، مازال ما طايباش. وكاينه اخوتي اللي كتكون فيها حبه حبه هي وحبه لا، كنقول لها قرعه ما فيهاش، كتكونش دايرة الحب كامل سبحان الله العظيم. وكاينه اخوتي ديك اللي زوينة كاملة يبست، كاين داك الكبال طاب ما شناه كاع ما ديناهاش فيه. هذه اخوتي زوينة شوية واخا قاصحة، نتوما تشوفوا كايناهم يبسوا الكبالات. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي شاركت معكم اليوم. هانتوما اخوتي هنا قشبلوا الكبال ديالنا، حيدوا لي القشبيل ديالو. ايوا العافية راه دازت، ان شاء الله نبداو نديرو عليها الكبال ديالنا. هانتوما اخوتي شفتوا بحال هادي. ونتمنى ان شاء الله تبارطاجوا لي الفيديو. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمنوا يا ربي. تفرجوا في الفيديوهات ديالي من الاول حتى الاخير ديال القرعة اخوتي. هانتوما شوفوا كتكون فيها حبه وحبه لا، وتفرجوا في الفيديوهات ديالي من الاول حتى الاخير. الله يسهل عليكم. ديروا ال partage، ديروا abonner، وديروا اللايكات والتعليقات. واخا خوتي علقوا غير بالتعليق باش ما علقتوا خوتي باش يطلع ليا الفيديوهات شوية. عندي خوتي طايحين. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمنوا يا ربي. هانتوما خوتي، ايوا هادو هما القبيلات ديالنا. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو هذا. شفتوا هادي خوتي فيها حبيه وحبه لا، سبحان الله العظيم. كاين اخوتي اللي كتكون ديك اللي كيكونوا زوينات كاع يلبسوا اخوتي. ايوا غير تلهينا عليهم ما كنخرجوش بزاف، كايناو يلبسوا. ايوا دابا ان شاء الله ندير العافية ونبدا نشوي الكبال ديالي. هانتوما اخوتي الجميلات راه طاحوا. ايوا ان شاء الله نشوي الكبال ديالي، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. صافي كنديرو الكبال في المجمر وكنخو عليه الله يطيب. هاهي مع بريدات ديالاتي اخوتي، كيجي كبال زوين في هاد الوقيته هادي، والكبال كيكون بنين اخوتي. ايوا كي قلت لكم اخوتي موالفين بكري تبارك الله البشنه كتكون قداش هي. ها نتوما تشوفوا اخوتي هنا الفيديو التليفون خاسر كيتحرك غير بوحدو. ها نتوما تشوفوا انا كنت نصور في هذا الفيديو هذا وكيبقى يتحرك غير بوحدو. صافي هنا كان باش ما نطولش عليكم الفيديو اخوتي، علاش كنقصر شوية الفيديو ديال الكبال يجي باش ما يجينيش طويل وممل. وديروا نتمنى اخوتي ديروا لي ال partage. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو يا ربي. عاونونا اخوتي غير بال partage و abonner، وديروا اللايكات والتعليقات. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو. وها انتم اخوتي دابا حنا راه كان نبقى نخليها اخوتي باش يطيب. ايوا نتوما شوفوا هنا الجمر راه مجهد غير كيطيب، ماشي بحال اخوتي الا كان هكا الجمر قليل كيكون تنبقاو نطبخو عليه بزاف. دابا راه هنايا ما كيكون الجمر كثير. ايوا هانتوما تشوفوا معانا قبل ديالنا بدا كيطيب، وراه غير التليفون اخوتي بوحدو اللي كيقرب وكيبعد، كيبقى اخوتي يتحرك هكا. ايوا هانتوما تشوفوا معايا الكبالات الاولى راه طابو، كنحيدهم وكندير الاخرين. صافي هانتوما معايا ان شاء الله حتى نشوف الكبيرات ديالي كاملين وندير لهم المليحه. تعرفوا الكبال شوية كيبين الملحة، كندير الملحة في الماء والملحه وكندير فيها الكبال ديالنا. هانتوما اللي طابت اخوتي كنحيدها وصافي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا اخوتي، قلت لكم شحال ديال المرات، ونتمنى اخوتي ديروا لي ال partage. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو يا ربي. هادي طابت نحيدها ونخلي الكبال ديالي يطيب. صافي هنا راه بدات العافية كتقلال، ماشي بديت كنفخ عليها باش يطيبوا الكبارات الاخرين اللي باقيين. صافي هنا راه قربت نساليه. وكان الناس ديال زمان اخوتي الله الا كان تبارك الله الكبار غير مشتتو، الله يرحمنا من عنده ويجيب الشتا يا ربي هاد العام، ويكون ان شاء الله العام زوين. واش اخوتي هاد العام هاد الوقيته راه تبارك الله الشعيرة غير خناشي ديال الشعير غير محطوطين وديال القيع عامرين. اي والله يرحمنا من عنده يا ربي. الزيتون هذاك الشيء خوتي بكري كان الخير تبارك الله، كانت الدنيا تبارك الله كلشي موجود، كانوا الناس ما يشرو لا دقيق لا والو خوتي. القمح تبارك الله والشعير والبشنه الداز كلشي كان ديال الدار. ايوا خوتي اش غندير، الله يرحمنا من عنده يا ربي. صافي هنا راه قربت نسالي الكبيلات ديالي. ايوا انا نتوما تشوفوا معايا هنا ساليتهم. ايوا دابا خوتي عمرنا لنا بريدي ديال اتاي وجينا خوتي على مزيناتو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو ديالي. ها نتوما تشوفوا الكبيرات ديالي ها هما هادو. ايوا دابا غنشارك معكم الكويس ديالاتي خفيه زويته. ايوا نتمنى خوتي تعجبكم هاد الفيديو البسيط المتواضع ديالنا اللي شاركنا معكم اخوتي. هادو الكويس ديالاتي قلبتو. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي شاركت معكم اليوم، وما تنساوش خوتي من ال partage. الله يخليكم عليكم ويعطيكم ما تتمناو. دابا خوتي شاركت معكم هاد الكويس ديال اتاي. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. هانتوما خوتي وهنا خوتي كيسالي هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم. فيديو جاي ان شاء الله.